production. Par quoi? Par les facteurs de production, les variables explicatives. Là, on cherche à expliquer Y. Par quoi? Par X. كنحاولوا نشرحوا المتغير Y اش كيطرى ليه مي كيتبدل X lorsque X passe de X1 à X2 اش كيطرى لينا Y étant donné de la fonction. On cherche à دونك هنا في الرياضيات غالبا كنحاولوا نفهموا العلاقه ما قريتو الدول لي فونكسيون كتقراها كنحاولوا نفهموا العلاقه ما بين جوج ديال المتغيرات بواحد الداله. هذه العلاقه هي اكسبريم واش هذه العلاقه دايره بحال كا واش لا فونكسيون دايره كا ولا دايره كا ولا دايره اكسبونونسيال ولا دايره ولا سو فورم لوغاريتميك ولا كنحاولوا نكسبليك هذه لا ريلاسيون بار اون فونكسيون. لا ميم شوز في ليكونومي. هنا on va chercher à expliquer هنا العلاقه بين لا كونسوماسيون et le revenu. سي بون حتى في الاقتصاد ممكن نشرحوا العلاقه ما بين ولا لا كونسوماسيون كما غنشوفوا في باراغراف اخرى et le prix. دونك كيفاش الداله في النظر ديالكم غنديروا لها هنا؟ كيفاش نعبروا على الداله؟ شنو هي لا فاريابل اكسبليكاتيف شنو هي لا فاريابل اكسبليكي؟ فاريابل اكسبليكي فين هي y هنا؟ On cherche à expliquer quoi? On cherche à expliquer la consommation étant donné quoi? Étant donné le revenu. كنحاولوا نفهموا اش كيطرى للاستهلاك مي كيتبدلاش الدخل. انا الدخل ديالي ما غيتزاد اش غيطرى للاستهلاك؟ واش غيتزاد ولا غينقص ولا غيبقى هو دابا لوجيكمون كنقولوا بان كي تزاد الدخل كيتزاد الاستهلاك. دونك هنا كنحاولوا نديروا اون لوا تقانون. كاين المصطلح ديال لوا ايكونوميك التقاون انطلاقا من لوبسيرفاسيون. نتوما دابا انطلاقا من لوبسيرفاسيون ديال لا رياليتي قلتوا لي لا فوالا ولكن هذا الشيء دابا منطقيا عطيتوني لا لوجيك درتوا هذا الاستنتاج من لا لوجيك ولكن راه فو نافي با اونكور اوبسيرفي على لوجيك. قلتوا نورمالمون الا تزاداش لوجيكمون الا تزاد الدخل ما تزاداش يقد لا رياليتي تكون كونتراديكتوار دونتر بارونتيز. قد داكشي غتشوف في الواقع تلقى بانه ماشي داكشي اللي كنتي انت كتسنى. لان باش تستنتج هذه القضيه خاصك تشوف كدير لوبسيرفاسيون كيفاش كنديرها في ليكونومي. غناخذ بزاف ديال لي دوني على لا كونسوماسيون وبزاف ديال لي دوني على الريفوني. غنشوف مثلا بزاف ديال كنديروا ستاتيستيك بزاف ديال لي زانديفيدو. غناخذ بزاف ديال الاشخاص مثلا الشخص واحد جوج ثلاثة أربعة حتى لاش حتى المية مثلا ولا سا ديبون. لا حد كتكون لا بوبولاسيون كبيرة ما حد مزيان ديال لي دوني اللي كيتسموا لي زوبسيرفاسيون ان ديال ان ستاتيستيك. شي حاجة ستاتيستيك داخلة في ليكونومي جينيرال وكنشوف لا كونسوماسيون ديال كل واحد. الشخص الاول شحال الاستهلاك ديالو شحال الدخل ديالو تنحدد الكونسوماسيون ديالو وكنبدا نخدم بمعادلات رياضية. ها الرياضيات فين كندخلو كنحاول ندير واحد النمذجه اون موديليزاسيون سي بون اون موديليزاسيون وكنحاول نعبر على شنو النمذجه اون كوي كونسيس ايطابلير اون ريلاسيون اونتر اكس. دابا انا عندي سي تيغال اف دو ار ويني ما عنديش هاد لا فونكسيون كيفاش دايره شنو هي لا فونكسيون كيفاش دايره هاد العلاقه. دونك كنحاول نخدم بالرياضيات باش نخرج اون فونكسيون. دونك كنخدم نمذجه موديليزاسيون. دونك سيبوزون هاد لي دوني عطاوني واحد النموذج مثلا في لا فونكسيون فاش لقيت بان سي ايتيغال موان دو ار بلس 3 باغ اكزومبل. سيبوزون درت نمذجه ولقيت بحال هكا هادي راه كصاي لا ريلاسيون اللي كومون دون سو كا. لا ريلاسيون اللي نيجاتيف لان عندك هنا اشنا هي ناقص جوج لا بونت. يعني اش كتعني هاد لا ريلاسيون نتوما قلتوا هي ريلاسيون اش بوزيتيف. راه ملي درتي انت لوبسيرفاسيون في لو موديل لقيتي بان كاين علاقه عكسيه سيتادير هنا ملي كيتزاد ار اش كيطرى للكونسوماسيون تتنقص. هنا كيولي عندك مشكل. علاش؟ لان النموذج الاقتصادي ديالك ولا عكس لا لوجيك دي شوز. او نورمالمون الا تزاد الاستهلاك كيتزاد الا تزاد الدخل تزاد الاستهلاك. علاش انا هاد لي دوني ملي خدمت عليهم عطاوني العكس؟ دونك هنا كيكون هذا ماشي موضوع هذا موضوع اخر. انا عطيتكم مثال باش تعرفوا كيفاش كيديروا لي زيكونوميست كيفاش كيخدموا مثلا في لوبسيرفاسيون تندخلوا بزاف ديال. دونك هنا يا اما كاين مشكل في لي دوني
دوك لي دوني اللي خدتي ما صحاحش ولا يا اما لا بوبولاسيون ديالك صغيره ما خدمتيش على بزاف ديال لي دوني خدمتي على شويه ديال لي دوني سي بون يعني خدمتي على حالات استثنائيه خصك تخدم لو ماكسيموم ديال لي دوني دونك كاين شي مشكل يا اما مشكل في لي دوني ولا بارفو حتى في الموديليزاسيون الطريقه ديال النمذجه اللي اعتمدتيها كاين فيها شي خطا ولا لان كاين لا لوجيك خاص لوبسيرفاسيون تكون لا لوجيك دي شوز نورمالمون الا كنتي كتنتظر هنا خاص تخرج لينا هاد خاص تخرج لينا بوزيتيف لان العلاقه كننتظروا ان تكون علاقه دون لو ميم سونس هنا لقينا علاقه اللي هي عكسيه المهم ليسونسيال ماشي هذا هو ليسونسيال انا بغيت نقول لكم نشرح لكم غير لا فونكسيون اش كنقصدوا بلا لا فونكسيون ولا كنقولوا هنا سي تيغالاش اف دو بي يعني اون شيرش ا اكسبليكي لا كونسوماسيون بلي بري ميتي طلعوا اش يطرا الاستهلاك لي بري ميتي نزلوا اش يطرا الاستهلاك لي بري ميتي طلعوا اش يطرا لا كونسوماسيون تتنقص هذا راه غتشوفوا في لا فيديو هذا قانون الطلب هذا سكون ابيل لا لوا دو لا دوموند قانون الطلب شنو هو درتو مع لوتر جروب لا لوا دو لا دوموند خدمت معاهم ça veut dire lorsque les prix augmentent la consommation baisse lorsque les prix baissent la consommation augmente c'est la loi de la demande قانون الطلب سي بون وين هذا قانون الطلب عنده استثناءات غتشوفوهم في لا فيديو عندهم استثناءات كاين احيان قد واحد لو بيان دوني كشي علاش كنقول لك لي زوبسيرفاسيون خصك ترد البال كاين بارفوا واحد لا كاتيجوري ديال لي بيان لو بري ديالهم ملي تيتزاد الاستهلاك تيتزاد ولو بري ديالهم ملي تينقص لا كونسوماسيون ديالهم تنقص لي بيان سوبيريور ولا لي بيان دو لوكس لي بيان دو لوكس جينيرالمون فيهم هاد القضيه لان الناس اللي كيشريوهم فوالا ماشي كيشري بوغ هو كيشري باش يبين راسو لاباس عليه لي في كيتسمى لي في دو سنوبيزم لي في كيتسمى في ليكونومي لي في دو سنوبيزم هو تبين راسك انك في بور ديمونطري او جون كو vous êtes riche دونك هنا tu achètes هذاك لو تليفون اللي يساوي 12000 درهم ولا 13 ماشي هذا كتشري هذا التليفون باش تبين علاش انت شريتيه راه غتقد تشري تليفون ب 1000 درهم وفيه نافذه فيه انت محتاج في الحقيقه تليفون ديال 1000 درهم علاش شريتي تليفون ديال 12000 درهم بوش هذا حشومه صاحبي تحطو حتى خاصك بغيتي تبين انت العباد الله بانك انت واحد لو نيفو اكسيتيرا والقضيه كاينه في لا كونسوماسيون ديالنا وبيان سور il n'est pas c'est pas rationnel سي بون غنشري التليفون ديال 12000 درهم ولا 13000 درهم علاش لانه خاصني شي اوبسيون ما كايناش في التليفونات العاديه صباح الخير سي غسلي وجهك سي اليزي ومشيتي نعستي كاع كاريمون خاصنا ندور الكاميرا نصورك مزيان حشمت تكون بقيتي زدتي شويه غندور الكاميرا تلقى راسك في الفيديو ناعسه هاد اللولان دي كاملين اليوم فين كنتو نهار الحد حتى الجروب الاخر ديال لي سيونسيكو تا هما سابعين عندي ناعسين مع 8 هادو كاع كاو اما حتى نهار الحد الناس كيستريحوا فيه ما نتوما اش كديروا مشيتو كتحسدوا ولا ما عرفتش alors c'est bon la relation entre donc on a les fonctions entre les variables la consommation donc غنبداو بلو revenu la relation entre la consommation et le revenu c'est bon دونك اول حاجه قبل ما نتكلم على هاد لا ريلاسيون غادي نحسب واحد جوج حوايج دوز انديكاتور كنحسبوهم كاين سكون ابل راه عندكم تمايا لا بروبورسيون مويين ا كونسومي و لا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي لا بروبورسيون مويين ا كونسومي كنرمزو ليها بي ام سي بحال هكا ماجيسكول لا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي كنرمزو ليها بي ام سي كمينيسكول سي بون اش كتساوي دابخي تما البوليكوب عندكم بروبورسيون مارجينال موين بعدا موين هي سي علاش على ار شنو هي سي على ار كنشدو لا كونسوماسيون كنقسمو على لو ريفو مثلا سوبوزون لا كونسوماسيون ديالك انت هي 80 لو ريفوني ديالك هو 100 دونك شحال سي على ار هي 80 علاش على 100 ça va donner combien ça va donner 0,8
0,8. C'est clair? Et là, je vais vous dire, ça exprime quoi, à votre avis, la propension moyenne à consommer? L'indicateur, là, qui est là? Je vais dire, comme ça permet de mesurer quoi? Là, c'est pas la moyenne de la consommation, non? Pas la moyenne de la consommation. باش تعرف la moyenne de la consommation خاصك بزاف ديال لي كونسوماسيون نحسبوا لا موين ديال شحال كل مره كنستهلك ومن بعد غادي ندير الموين هذه لا موين دو لا كونسوماسيون. انا بغيت نحسب سي على ار اش كنحسب اش كتعني 0.8 في هذه الحاله في النظر ديالكم سا اكسبريم كوا 0.8 يلا خموا واحد شويه خدموا العقل ديالكم سيتادير شحال حنا كناخذوا 0.8 ولا بغينا النسبه مئويه 80% هي 0.8 80%. يعني 80% ديال الدخل ديالي فين كيمشي كونسوماسيون تو سامبلومون هادي لا بار سا اكسبريم لا بار ما قريتوش فابيا ديال درتو فابيا ديال الماليه لي كوسيون ان كوسيون مي كندير ان كوسيون واحد الكسر كيس كيل اكسبريم لا بار ديال واحد لا كونتيتي بارابور لواحد لا كونتيتي هنا سا اكسبريم لا بار دو لا كونسوماسيون بارابور لو ريفونو شحال كيمثل الاستهلاك من الدخل سي بون شحال كيمثل الاستهلاك من الدخل سميت الاستهلاك على الدخل عطاني 0.8 يعني 80% عطاك 0.7 70% عطاك 0.01 1% بيان سور وغالبا لا كونسوماسيون كتشكل واحد النسبه كبيره من الدخل حيت الدخل غنشوفوا بان لو ريفونو فيه جوج كاينه اون بار كونسومي و اون بار كي ني با كونسومي شنو هي لا بار كي ني با كونسومي ايبارني سي بون وغالبا لا غروند بار كتكون فاش كتمشي لينا هذه لوبسيرفاسيون غتمشي كل واحد فيكم غادي تشوفوها على الوالدين ديالكم سي بون غتقول لي با شحال الدخل ديالك ولا الوالده شحال ديال الدخل ديالك غدير لي هادو لي سكون ابيلاج لي زوبسيرفاسيون غناخذ اي سيبوزون غناخذ لي شيف دو فويي ديالكم كل مثلا غناخذ شيف دو فويي وغناخذ واش سي وغناخذ واش ار وغنلقاو وغناخذ الاول ناخذ عزام الاسره ديال عزام مثلا ما غاديش نطلب منك الكونسوماسيون غير ما ارتاح لا انت غتسولهم سي بون بغينا نديرو حنا اوبسيرفاسيون مثلا غتسول غادي تلقى مثلا غيقول لك انا ها لا كونسوماسيون ديالي شحال وهذا الدخل ديالي وغتلقى مثلا وغتحسب سي سور ار وغتلقى مثلا 0.7 غنمشيو للسملالي حتى هو غيقول لهم سي ار وغنلقى 0.8 مثلا 9 نتوما كتعرف بارابور للعزام يا سي دو سويت وغاديين وغنمشيو للمسيو اتيتيج ونلقاو 0.6 كي سي الكوستيم فيمي لي باران كديروا لي باران وغنمشيو لواحد وكاين واحد كاريمون تقد تلقاه كيساوي 1.2 انتيا 1.2 ça veut dire quoi 1.2 شحال كتكونسوم هادو من الغوفوني ديالهم شحال النسبه المئويه 1.2 120% اش كتعني 120% كتامن يعني الدخل كيدخلوا فيه كامل وكيزيدوا مازال نون ديت 20% 20% مازال يعني الدخل وهاد القضيه خويا موا واخا حنا اون سوبوز كو لا كونسوماسيون قل من لو ريفوني واني راه يقد العكس سورتو في هاد لا كريز غتلقى بانه الاغلبيه كاين الناس اللي نقص لهم لو ريفوني ديالهم بحال هادو الناس اللي كياخذوا 2000 درهم من لا سي ان اس اس واش خويا بانه 2000 درهم قاده غتلقى ديما لا كونسوماسيون ديالهم يعني اون بيريود دو كريز ديما كتلقى لا بليبار ديال لي ميناج غتلقى السي ديباس ميم ار واخا هو اون برينسيپ سي خصها تكون اش لو ماكسيموم الا كاع كثرتي راه كتستهلك الدخل ديالك كامل ما كديرش لي بار واني باش تلقى السي كبر من ار سي بوسيبل حتى هي تكون وانا جو كخوا الا درنا شي نتوما نيت دابا ديروا شي تجربه ممكن نديروا حنا هاد التجربه هادي
كل واحد فيكم يحسب il demande le chef ديال الفامي ديالو با ولا مو شحال ويحسب ويقدروا تفاجئوا بانه غتلقاو سا ديباس غيقول لكم احنا كندخل في الدخل ومازال كنقلب فين نجبد لان هادو لي ستاتيستيك ديكوفير شنو هو الديكوفير بونكير لا بليبار ديال لي ميناج ماروكان قريتها مؤخرا لانهم عايشين على الديكوفير شنو الديكوفير هي لا بنك مثلا تدوز لك لو سالير ديالك فيه 7000 درهم باغ اكزومبل يدوزات لك لو كونت ديالك اللي كريديتي لو كونت بونكير اللي كريديتي ب 7000 درهم انت اش كتلقى تتجبد هذيك 7000 درهم كامله في الشهر كل مره كتجبد كتفوت كتوصل 7000 شحال بقى لك في الكونت زيرو واني لا بنك كاين دي بنك كيديروا في لي برودوي ممكن تجبد اكثر يعني لا بنك كتقد مازال تجبد كاين هاد لوبسيون في لا بنك يعني كتعطيك مثلا حتى ل 3000 درهم ولا 5000 درهم ممكن تجبدها لا بليبار تولي عندك في الكونت ديالك ناقص لا بليبار ديال لي ميناج تلقى عنده في الكونت ديالو ناقص كاين اللي غتلقى عنده ناقص 1000 كاين اللي غتلقى عنده ناقص 2000 كاين اللي عنده ناقص 3000 كاين اللي عنده ناقص 5000 كاين اللي عنده ناقص 10000 كاين ولا بليبار دي ميناج عندهم ناقص ديكوفير يعني لا كونسوماسيون ديالهم اشناو il dépasse le revenu هاد القضيه ايراسيونيل واللي ماشي دائما يا اما سا سوبوز بان حنا اون كونسوم بوكو كنستهلكوا بزاف اكثر من ولا سا سوبوز احيانا انت كتكون انت ما تو في با اتونسيون كتستهلك تو ني با راسيونيل هاد الحاله فاش ولا كونسوماسيون ديالك كديباسي لو ريفوني نورمالمون انت عندك ريفوني ديال 7000 راه خاصك الا كنت تستهلك 7000 ومازال 7000 الا استهلكتيها كامله تو ني با راسيونيل لان الا ما كديرش اش tu dois épargner هذا هو l'objectif ديال الدرس ديالنا لو كومبورتمون دو كونسوماتور سي سا الدرس هذا كيفاش اون اي راسيونيل اون دوا ايتر راسيونيل في لا كونسوماسيون قالت لك غسلي وجهك راه باقي كتكبعي ها لا سي انا كنشوف فيك عينيك كيتسدوا سير غسلي وجهك بالماء بارد مزيان حليتيه يبرد مزيان وغسليه باش تنوضي من الناس دونك هنا لا كونسوماسيون ديباس لو ريفوني سي با راسيونيل ولا الحاله الثانيه هو ملي كيكون لو ريفوني صغير الدخل ديالك قليل 2000 درهم كما قلت لكم مثلا دابا اش دايره لك مثلا الناس اللي كياخذوا المساعدات ديال 2000 بيان سور لا كونسوما هو اصلا كريم 1500 درهم ولا 1000 درهم شحال باش ياكل دونك هنا sûrement il va dépasser le revenu ديالو وي ما تسناش منه ايبارني ملي تيكون له ريفوني قليل سي بون دونك هادو هما الحالات دونك باش تايبارني راه خاص ديجا يكون له ريفوني ديالك شويه مزيان اكسيتيرا دونك هنا ليسونسيال هاد بي ام سي ça exprime la part de la consommation dans le revenu شحال كنستهلك من الدخل ديالي سي بون شحال كنستهلك دونك نتوما ديروا هاد التجربه هادي وشوفوا ديروا واحد شحال من لي دوني غيكونوا عندكم هنا لا سيت اون اكسبيريونس وشوفوا غتلقاو في الاخر غتلقاو واش سوبيريور واش تلقاو الاكثر هي سوبيريور 1 ولا اقل من 1 ولا نورمالمون اون برينسيپ بي ام سي خصها تكون اش خصها تكون اقل من 1 اون برينسيپ خصها تكون انفيريور ستريكتومون ولا ماكسيموم ايكال ماكسيموم ايكال سي بون لان نورمالمون هادي كنقولوا بي ام سي بلس لا بار دو ليبارن بي ام او خصهم يساويو 1 هاد لي دو خصهم يعطيونا 1 لا بار ديال لا كونسوم يعني ليش ديتي سي سور ار زائد او سور ار شحال كيساوي هادو كيساوي سي بلس او على ار ويطون دوني سي بلس او هي ار على ار ايت ايكال اش 1 ايكال 1 نورمالمون برينسيپ هادشي اللي خصو يكون مي بيان سور لا رياليتي شي علاش كنقول لكم بارفوا هذاك الشيء اللي كننتظروا ماشي هو اللي كاين في لا رياليتي واخا كيبان لي انا لا سيونس ماشي كيبان لك حنا في ليكونومي ماشي غالي يبان نورمالمون غادي كيما قلتي في الاول لا ريلاسيون elle est positive خاصك tu observes في l'observation tu dois collecter les données c'est bon tu collectes بحال دابا القضيه حنا كننتظروا بان سي تكون انفيريور ا ولاني هذا دابا لا لوجيك دي شوز اجي نوبسيرفيو لا رياليتي اجي نشوفوكم نتوما مثلا وخاص يكون عندك واحد ليشونتيون اللي واجد كبير on va collecter des données من C ou je vais collecter des données من R où je vais voir est-ce que vraiment c'est inférieur à R ou non
Et là, la plupart ont C inférieur à R. Donc là, je peux conclure que la plupart du temps, C inférieur. Si on a la plupart C comme R, là, هذاك الشيء اللي كنتي كتنتظر العكس ديالو اللي كاين. بحال الفيزياء ولا دابا الارض كي كتبان لك انت الارض الناس السابقه الارض هذوك اللي خرجوا كتبان لهم مسطحه ما كتبانش لك كرويه الشكل حتى كيبان لك ولكن لا سيونس هي اللي بينت لنا بان الارض كرويه الشكل ماشي مسطحه. واحد العدد ديال الفيزيك ملي كتبدا تشوف كيبان لك واحد العاء ملي كتجي كدير تجربه ولا كتجي تعمق تلقى العكس ديال داكشي اللي كيبان لك. حتى في ليكونومي ما خصناش نطيحوا في هذا الخطا واخا حنا تيبان لنا واحد لو كومبورتمون نورمالمون تنتظروا يكون بهذه الطريقه ملي تكوليكتي لي دوني قد يعطيك العكس ديال داكشي اللي يبان لك. دونك احيانا داكشي اللي تيبان لك لا سيونس ما كتنبانيش على اش تيبان لك. سي بون خاصك تشوف لا تيوري مثلا ولا خاصك تشوف توافق لا رياليتي. دونك هذه لا بروبونسيون موين. غنشوفوا مارجينال ماتنون. مارجينال اش تتعطينا؟ marginal à consommer. هذه كنمزيوها بهذه الطريقه. اش هي لا فارياسيون دو سي على لا فارياسيون دو ار. À quoi est égale variation de C? Est égal à C1 moins C0 et la R1 moins R0. فهمتوها je pense. Variation de C à la variation C1 moins C0 اش كتعني؟ La consommation ديال دابا moins la consommation اش؟ ديال واحد ديال le temps 1 moins la consommation ديال le temps précédent. ها؟ مقسوم على لو ريفوني اللي عندي دونك انا كنشوف اش كنقسم مثلا لا فارياسيون ديال لا كونسوماسيون لو سوبليمون ديال لا كونسوماسيون على لو سوبليمون ديال اش ديال لو ريفوني ديالي. سي بون مثلا جو دون ان اكزامبل. مثلا في الاكزامبل الاول اش قلت لكم عندي مثلا لو طون زيرو. لو طون زيرو كانت عندي مثلا لا كونسوماسيون عندي لا كونسوماسيون عندي ريفوني قلنا لا كونسوماسيون 80 وعندي الريفوني 100. في لو طون 1 تزاد الريفوني ديالي ولا 120 سي بون ولا 120 في العوض من 100. دونك هنا كاين لوغمونطاسيون ديال الريفوني نورمالمون قلنا غنت ولات عندي مثلا 90. دونك هنا شحال اكوا ايتيغال بي ام سي حسبناها شحال اكوا ايتيغال بي ام سي الاولى كنا حسبناها لقينا اش 0.8 الثانيه شحال حسبوا لي سا دون كومبيان 90 على 120 0 75 c'est bon 0.75. لاحظوا هنا تزاد الاستهلاك مي تزاداش مي تزاد الدخل ياك. اسكو سي نورمال اسكو سي لوجيك مي تزاد الدخل lorsque le revenu il a passé de 100 à 120 la consommation il a passé de 80 à 90. لاحظوا بي ام سي ولا قلت لكم دخلوا بي ام دابا هادشي هاد لي زانديكاتور كيعطيونا حوايج اخرين واحده اخرى على ليفوليسيون. لا باغ على شحال كانت كتمثل ديال الاستهلاك من الدخل 80%. شحال ولات كتمثل 75%. اش طرا ماشي تزاد الريفوني الريفوني ما تزاد عرفنا من الريفوني. دونك حنا لاحظوا حنا هادشي اللي كنشيرش ايطابليغ اون ريلاسيون. دونك مي تزاد لو ريفوني اش طرا لا كونسوماسيون لا كونسوماسيون ما نقصاتش تزادت la consommation. Lorsque le revenu a passé de 100 à 120, la consommation il a passé de 80 à 80. Et c'est حاجه نورمال. ونجي نشوفوا لو ديتاي. دابا شو هاد الانديكاتور اللي حسبنا في الاول راه يعطينا واحد الحاجه جديده. ملي كنحسبوا في الايكونومي شي حاجه ماشي كنجيوش كنحسبوها كتعطينا واحد الرؤيه اخرى. ماشي هذا الشيء اللي كاين واحد الحاجه مخبيه شناهي شو لا بار ديال الاستهلاك استراليا لا بي ام سي. اجي نشوفوا لا بي ام سي lorsque le revenu a augmenté la PMC استراليا la PMC هي نقصات. La proportion moyenne la proportion la part de la consommation dans le revenu واخا الاستهلاك تزاد
واللي ما بقاش الاستهلاك يمثل دائما 80%. كان الاستهلاك كيمثل في الدخل 80%، دابا ولا شحال كيمثل 75%. يعني في الاول هذاك السيد شحال كان كيوفر 20%، شحال دابا كيوفر واحد الحاجه اخرى بانت لينا ما بانتش لينا قبل. ولكن نجي نشوفوا اسكو سي لوجيك. علاش سي لوجيك؟ بوكو سي لوجيك؟ وي كيفاش تزاد اكثر؟ 120 تزاد واحد النسبه اكثر. هنا في هذه الحاله لا ملي كنقول لك اسكو سي لوجيك ماشي بارابور هاد ليكزامبل دو فاسون جينيرال. هاد العمليه واش ملي كيتزاد الدخل اسكو لا بار سي نورمال لا كونسوماسيون تزاد، هادي نورمال لوجيك. واش سي نورمال ان لا بار دو لا كونسوماسيون في الدخل تنقص؟ نو هي ولا دو فاسون جينيرال. ملي كنقول ماشي على حسب الشخص بور جينيرال، هو غالبا لا بي ام سي كتنقص. يعني سي لوجيك. علاش؟ لان ملي كيتزاد الدخل سي فري كيتزاد لا كونسوماسيون ديالك، ولكن ماشي بنفس الوتيره. مثلا الدخل تزاد ب 10% ماشي الاستهلاك ديالي غيتزاد ب 10%. سي بون غالبا ملي تيتزاد الدخل لا كونسوماسيون تتزاد بوتيره اقل. سكيفي يعني لي جون ils ont tendance ملي كيتزاد الدخل ديالهم ils ont tendance à épargner au lieu de ils consomment plus. كنستهلك اكثر، مابقيتش كنستهلك، راه هذا زاد في الاستهلاك من 80 ل 90 زاد، ولكن ما تجاش بنفس الوتيره. سكيفي انه on a tendance lorsque le revenu augmente on a tendance à épargner plus que à consommer. سي بون ماشي انت تزاد الدخل ديالك غتولي تزيد في واخا كنزيدو في الاستهلاك، ولكن ماشي كلشي كتزيد فيه. غتبقى تزيد بشي حاجه ما كانتش عندك، كنتي محروم منها، ما كنتيش كتمشي عند الطبيب غتولي تمشي عند الطبيب. ولكن ماشي كنتي كتاكل 3 الخبزات غتولي تاكل 5 الخبزات. سي بون ماشي بالضروره كتزيد، قد الا كنتي محروم في الاكل غتزيد في الاكل. سي بون ولكن اللي ما كانش عندك حرمه كنتي ساتوري في لا كونسوماسيون ديالك تو با يعني ما كنزيدوش في الاستهلاك كامل. الوتيره ديال دونك الدخل ملي كيتزاد يقد الدخل تزاد ومشى كامل الاستهلاك سي بوسيبل. ولكن غالبا هاد لا لوا غنشوفوا كاين عندكم جو بونس تما واحد الطابلو طويل ياك غتلقاو بان ما حد لا كونسوماسيون الاوغمونت يعني لا بار لا بي ام سي. هذاك الطابلو اللي عندكم في لاباج 5 راه هو لتحت اللي غادي نصاوبوا مي غنوريكم لكم، غنلقاو بان هذيك السي الاولى هي لا بي ام سي، والسي هذيك السي ابوستروف هي لا بروبونسيون مارجينال، هذيك الاولى بروبونسيون موين. غنلقاو بانهم كينقصوا. دونك سي لوجيك ملي كيتزاد انا الدخل ديالي جي طوندونس ا ايبارني بلوس كا كونسوم. كيتزاد لا كونسوماسيون ديالي سي فري، ولكن ماشي كتزاد بنفس الوتيره. كنولي جي طوندونس ا لان غالبا الاستهلاك كيبقى العادات الاستهلاكيه كتكون ما يصطلح عليه بالعادات الاستهلاكيه. العادات الاستهلاكيه يعني صعيب الاستهلاك تبدلو. كنتي ديما كتاكل الطاجين غتبقى ديما تاكل الطاجين، ماشي ديما واني نقولوا واحد المده راه ما غادي تو با شونجي. ماشي تزاد الدخل ديالك غتولي تقول خصني العاده اللي انت مولف كتاكل ديما الطاجين الدواز غتبقى تاكل الدواز واخا تزاد سي بون واخا انت بغيتي تشونجي، ولكن هذاك انت ولفتي هذيك العاده سي بون العاده الاستهلاكيه ديالك ولفتيها. دونك هنا لو شونجمون الا كاع كان في الاستهلاك تيكون قليل ولا كيكون غير شي حاجه اللي انت اصلا ما عندكش كتزيدها. سكيفي بانه لا بار qui a été consacrée avec la part supplémentaire qui a été consacrée à la consommation كتكون قل من لا بار qui a été consacrée à bien sûr قبل من اكثر من الزياده اللي كتكون عندنا في الريفوني. دونك هذه ملاحظه. غنشوفوا دابا مارجينال اش تيعطيك. اجي نحسبوا لا بي ام سي في هذه الحاله. شحال من مارجينال ممكن نحسبوا في هذه الحاله؟ وحده. لان عندنا دو طون غنشد شنو هي 90 موان 80 علاش؟ على 120 موان 100 ça donne combien؟ هي 10 على 20 ça donne 1 sur 2 ça donne 0,5. اش كتعني 0,5؟ 50% ديال اش؟ 50% ديال 20 مشى للاستهلاك. واشنو هي 20؟
هي لو ريفوني سوبليمونتير. شحال تزاد لو ريفوني ديالو ب 20؟ شحال كونسوما فيه؟ 10. 50 مشى للاستهلاك و50 فين مشى؟ فين غيكون مشى؟ 50 الاخرى غيكون مشى ليبارغ. Donc 50% le revenu supplémentaire, il a été consacré à la consommation. Donc la période marginale, c'est la part, la consommation supplémentaire ou la marginale qui a été consacrée la part de la consommation marginale dans le revenu supplémentaire ou la marginale. شحال خاص متزاد انا لو ريفوني ديالي هاد لو ريفوني اللي تزاد شحال خصصت فيه الاستهلاك هاد الزياده شحال تزاد 20 سي بون شحال كونسوميت في هاد 20 واش كونسوميتها كامله ولا كونسوميت فيها 10 دونك جي كونسومي كومبيان j'ai consommé 10 من 20 يعني j'ai consommé 50% de mon revenu supplémentaire revenu supplémentaire. C'est bon, donc là, la PMC marginale, vous avez consommé le revenu supplémentaire. Ou là, la consommation supplémentaire, il y en a qui ont consommé 10. J'ai consommé 80%. Ou j'ai consommé 10 supplémentaire, mais le revenu, le revenu supplémentaire. Donc, السؤال إمتى غنحسب أنا البي ام سي؟ هو مثلا أنت تزاد الدخل ديالك تزاد الدخل ديالك تنقول لك هاد الدخل فاش تزاد شحال خصتي فيه الاستهلاك غتقول لي بلاتي عندي واحد العمليه حسابيه غتحسب لي البي ام سي سي بون. ولكن السؤال الاول ديال البي ام سي الاولى ديال الموين بحال قلت لك شحال انت كتخصص في الاستهلاك شحال كتخصص من الدخل ديالك للاستهلاك غتحسب لا بي ام سي تحسب لي. وين هاد الثانيه امتى غنسولك هو ملي كيكون لو شونجمون لا فارياسيون ديال لو ريفوني ديالك يا اما في لو سونس ديال لوغمونطاسيون يا اما في لو سونس ديال لا بيس. يعني غالبا حنا كنكون في لو سونس ديال لوغمونطاسيون سي بون يقد لان لو ريفوني يبو اوغمونتي يبو بيسي مع الكورونا فيروس الريفوني طاح سي بون قد هنا نشوف لا فارياسيون. دونك بيان سور لا كونسوماسيون حتى هي غادي طيح سي بون نقص لو ريفوني غادي طيح لان لا ريلاسيون elle est positive dans le même sens. C'est bon, donc غنشوفوا واحد لابليكاسيون نخدموا على هذيك لابليكاسيون كو فوزافي. دونك عندكم هذاك لو طابلو ياك دونك شرحت لكم هذوك لي زيليمون هنا هذوك لي ريبونس راه ساهل غتجاوبوا عليهم هانتوما ديال الاولى لا بروبورسيون موين لو ريفوني دو مسيو رشيد دي 4000 il consomme 3500 ياك quelle est la part ديال لو ريفوني من consommé pour رشيد شحال لا بار هنا كيفاش تحسبوها لا ريبونس سي سور ار شحال هي 3500 من 4000 ساهله غادي تحسبوها تعطيكم تساوي مارجينال اخرى كيفاش غتحسبوها مارجينال اكزامبل الثاني بحال هادشي بحال ميم اكزامبل غير هنا جي لي دوني شونجي مسيو رشيد